8 5 9. صباح النور، صباح الخير. صافي، je suis retournée sur YouTube. Une cuillère. Ouais, je commence à filmer Ah, quand même. c'est bien. Et il me manque les gens de YouTube. نتوما الأولين. Ils étaient les premiers. Ouais. ما غنساكمش ضروري. مهم الفطور المعتمد عندي مؤخرا في المغرب هاد الخبيزه حرشه هادي كدير 2 دراهم و 80 سنتيم. فن الخبز الكامل. انا انسانه لا استطيع ان اتخلى عن الخبز. قهوة كحلة، ما عرفتش علاش كاينه قهوة بيضاء. ها انتم نوريك، كندير قهوة بيضاء انا ديال بكري. ها. Regarde, ça fait petit. شفتوا القهوة كي دايرة العمس، ولكن مؤخرا وليت ناخذ القهوة المعطره. D'accord، كنشري 600 ريال ديال ها انتم شفتوا اختي الكاس ديال القهوة، كنشري 600 ريال ديال هذيك التخليطه ديال القهوة، شنو سميتها ياك، وكندير معيقه في قهيوه. باقي عندي قهوة فرنسا، وصراحة هنايا راه كتباع القهوة، كنشريها حبوب وكندقها. D'accord، صافي كندير واحد المعيقه من ديك العطريه كتجي، عرفتي اش نعاود لكم، ديك القهوة كحلة معطره وكتعطي ريحتها في الدار كاملة. يا سلام. صراحة كان عليا البارح نصور لكم الخدمة ديالي، j'ai pas pensé. المهم نصور لكم مرة اخرى. اليوم ان شاء الله نهضروا على l'école. L'école خلي كاع تنفطروا ونعاود لكم من طقطقة. السلام عليكم. قهيوه معطره. اللي بغى زبيده زوينة، هاد البدوية راه زوينة. انا جيت للمغرب سولت اين زبدة ناخذ، البنات كلهم قالوا لي بدويه. قلت لكم بالمقلوب راه سميتها بدويه مزيان. يلا نفطر ونهضروا على موضوع l'école. يعني شت اختي اش كتجدو عليا، شنو غندير دابا؟ Tu as oublié? Non, j'ai pas oublié. ما عرفتش باش. Je vais commencer par quoi? Par les linges ولا نغسل المواعن؟ شنو بان لكم نتوما؟ المواعن عندي هذا الجزء ما عنديش بزاف، تبغيش المواعن ولا هنا يا اختي ما كاين فين. صافي longtemps ما صورتش يوتيوب. انا اختي خليكم هنايا نمشي نجيب شوكه. هنا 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 pardon. Excuse-toi. هاد البنت قالت لي الدار اللي كانت عندك في فرنسا احسن من هادي، la cuisine مرتبه. يا اختي هادي راه كوزينه ديال الكرا، اش غندير ليها؟ بس comme ça c'est pas grave. Tu dis quoi? شحال Non mais une de mes abonnés hier de YouTube, elle m'a dit ouais cette cuisine elle est pas comme la cuisine de la France, c'était mieux là-bas. Ouais, ça Je dis bah oui, c'est une cuisine à... Mais ça va, franchement, il est drôle là, comme... Ouais, mais... Donc on fasse quoi? Voilà, ça y est. En patience. بعيني. اتبعيني. Bien sûr, on patiente. هاني جيتي لا تقولوا ما جينا، ها حنا جينا، لا تقولوا ما جينا، ها حنا جينا، لا تقولوا ما جينا. عرفتي شنو غنشر المواعن الحوايج. عاد نهضر معكم لانني هنا بديت كنهضر كاع الجيران غيسمعوا قصة حياتي en live بالمباشر، ولهذا ساخبركم عن l'école وداكشي بعد قليل. D'accord، خليني نشرح الحويجات ومن بعد نخبركم، او نحيد الصوت ونبقى نهضر معكم وانا كنشر. شنو بان لكم؟ ما نعرف حتى المونتاج ونشوف شنو غندير. هذه بعدا البلوزة ديال ايناس. D'accord، بلوزة ديال المدرسة لانها داخل المدرسة privée مغربيه. يعني جايكم الهضره، غير تستلغاو مزيان، يعني جايكم الهضره. ايناس هاني بديت كنهضر، هاني حتى بديت كنهضر، هاني حيت كاين ال vis-à-vis، فهمتوني؟ كلشي كيتسمع. صافي انا غنقطع الصوت وغادي نهضر معكم من بعد اللي ندخل وندير لكم المونتاج. يلا بعدا واحد الحاجه، شوفوا هاد البيجامه هادي خديتها البارح من مراكش هنا من الاحباس عام 50 درهم. المهم صبت كاع البيجامات البارح، غتشوفوا معايا بزاف ديال البيجامات غنشرهم جداد، جبتهم البارح. ها هو هاد الباب بدا كيتسد عليا، جبتهم البارح d'accord، قلت كلهم نصبنهم. مشيت نشري حوايج الصيف وما لقيتو باقي ما دخلوش، وقعدت نشري البيجامه اللي لقيتها قدامي كنشريها، من ضمنهم هادي. ها هي زوينة ديال الميبره، زوينة زوينة صح، ثمن معقول. المهم هاد التصبينه كاملة ديال الحوايج اللي شريت البارح جداد. Voilà يلا صنتو مزيان. ودابا اول حاجة مهم قبل ما نشرح لكم على المدرسة، الخلاص ديال المدرسة، الحوايج الزوينة، الحوايج الخايبة، بزاف ديال الحوايج، حتى نقول لكم حتى علاش جيت وشنو كاع داكشي كله. البنات اللي بغات البشرة ديالها تصفى، ال collagène marin hydrolysat type 1 ديال اليس باغي، ال pack اللي فيه سيروم المعجزة اللي كينقي لك البشرة، البشرة تولي ضاويه مشرقة واخا تكون البشرة ديالك مجلخه ب les taches بالتجاعيد بالحبوب، السيروم معجزه احسن حاجة. البنات راه كاين في المغرب وكاين في فرنسا، راه دايرة لكم موقع ديال فرنسا كليكيو عليه وتقداو منه، ودايره لكم موقع ديال المغرب كليكيو عليه وتقداو منه. اللي ما كيعرفش ال site يتواصل في الواتساب. D'accord البنات، في ال produit ديال اليس باغي راه كاين ال produit ديال الضعف، كاين ال collagène marin، كاين ال multivitamine، كاين السيروم معجزه اللي كيحيد لك les taches ويحيد لك التجاعيد وينقي لك البشرة يبيضها لك، وكاينه l'écran solaire حتى هي كتبيض البشرة وكترطبها وكتحميها من اشعه الشمس، و bien sûr الغاسول، وكاين كريم التبييض اللي كيدار في الليل. صافي البنات. مهم بالنسبة للمدرسة البنات اش غنقول لكم، تصوروا بانني قيدت في ولادي تقريبا واحد 3 ديال المدارس، وكلهم هادو اللي قيدت فيهم، حيت هنا التقياد ماشي فابور، كتقيدي بالفلوس. فيكتور يقول لي كاينه في مراكش وماجوغال، وهذا les prix ديالهم طالع، زائد انهم كيقريو نفس ال système الفرنسي ديال l'école publique. D'accord، يعني داكشي اللي هربنا منه غنطيحو فيه، واش فهمتوني؟ داكشي انا اللي هربت منه غنطيح فيه. وخاصكم تفهموا واحد القضية، راه ماشي هذاك هو السبب الوحيد اللي خلاني نجيب ولادي للمغرب وانني نجي للمغرب، راه بزاف ديال الحوايج اللي العوامل اللي خلاتني انني نخلي فرنسا ونجي للمغرب، راه ماشي غير هذاك الشيء اللي غيبداو يقريو البراش، راه بزاف ديال الحوايج. بنات تيقولوا لي الضرائب، oui حتى الضرائب حتى هي عامل، ولكن الضرائب راني باقا كنخلصها في فرنسا، يعني كاع ما تخموا ليا اختي، راني باقا كنخلص الضرائب في فرنسا. D'accord. بالنسبة لل système اللي ننصحكم به، اللي عندها ولادها مثلا عندها جوج وشنو بغات ال système تقريهم، يعني يديو الباك فرنسي و en même temps يخلصوا قل وما يكونش عندهم هذيك. بقى معايا نكمل معاكم حيتاش Glovo صونا عليا، من Glovo راه معروف في المغرب، البنات كومونداو شي حاجة وكيصوني ليا في نمرتي. قلت لكم لالا عليك اللي بغات système فرنسي ما فيش هذاك الشيء ديال، ما فيش داكشي ديال اللي هربنا منه ديال التربية الجنسية وداك التخربيق، كاين شي حاجة سميتها CNED. ال CNED هما كيقراو système فرنسي ولكن داكشي ما كاينش. D'accord، غير هو صعيب باش طيحي في شي CNED زوين اللي كيقريوهم مزيان ويكونوا منضبطين. وهذا انا سجلتهم في الاول مشات لي 1500 ديال الاورو، قالوا لي ردها لك، ما ردوهاش ليا. سجلتهم في الثاني ما عجبنيش، سجلتهم في الثاني عاوتاني خرجتهم. دابا شنو عقب درت، سجلت بنتي ياسم ايناس، عقلو ايناس عندها دابا 11 عام، وسفيان 6 سنين، والياس 5 سنين، سجلتهم في مدرسه privée مغربية. D'accord، مدرسه privée مغربية كنخلص عليهم واحد 180 اورو ولا ما نعرف الواحد ما عقلتش، ودايره ليهم طوبيس هذاك ال bus scolaire دايرة ليهم 600 درهم للواحد. D'accord، حيتاش عندنا دابا جوج مدارس، عندنا ثلاثة، وحده كتمشي لها ياسمين اللي عجبتها، وحده كتمشي ليها اسيا لانها ما عجبتهاش الاولى اللي فيها ياسمين وخرجات وعاود دارت وحده ثانية، وعندنا المدرسة ال privée اللي كتمشي ليها ايناس وكيمشي لها سفيان والياس. عندنا ثلاثة المدارس. تصوروا لحد الساعة قولي هذا العام اللي جيت انايا فيه غير يلا باش نكتشف التعليم والتخربيق وهذا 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 وهذا. دابا الحمد لله طحت في مدرسه زوينة اللي هي ديال اسيا اللي مشات ليها اخر مرة، هي واقيلا اللي غندخل ليها. ندخل ليها ياسمين واسيه العام الجاي. وبالنسبة لسفيان وايناس وداكشي on verra bien واش غيكملوا في هاد المدرسة ولا يمشيو لمدرسة اخرى. هي صراحة مدرسه privée مغربية تيقريوهم مزيان، كاينين des points positifs وكاينين des points négatifs اللي غنهضر لكم عليهم من بعد ان شاء الله، d'accord. Mais en général تعذبت في المدرسه. انا اكثر حاجة عذبتني في المغرب هي المدرسه. المدرسة déjà هذيك سميتها majorelle وهذا ما كتلقايش بلاصة عامره، وزائد على حسب ما سمعت ان الدراري باسلين تمايا، يعني دوك ال bourgeois اللي يعني انا ما تعجبنيش هذاك، ما كيعجبنيش هذاك الجو، وما كيعجبنيش داك الجو ديال الامهات بحال ما هكاك. انا انسانه حتى بلي كنت في فرنسا كنت دي ولادي نجي ما كنجمع بها بنادم، ما كنشوف هذه عندها Rolex ولا عندها جا عندها Louis Vuitton ولا داكشي. المهم هادشي كاين هنا في المدارس الفرنسية اللي لاباس عليهم، وخصوصا العرب اللي تاهما داروا l'expatriation جاو هنايا ومشاو للمدارس الفرنسية ك Victor Hugo هذا، d'accord. يعني كاين ممكن تقري ولادكم في le CNED. Le CNED كتقريهم بحال فرنسا نفس داكشي، كيبقاو يرسلوا داك les examens ديالهم en ligne وكيساعدوهم الاساتذة وداكشي. خاصكم غير طيحوا في CNED زوين. انا راه قلت لكم تقيت في 3 4 وخسرت دوك فلوس التقياد غير باش نطيح في شي CNED زوين، وشحال قلبت وهذا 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 باش وليداتي ما يتعلموش داكشي اللي هاربانه على ودو، plus انهم quand même تبقى عندهم اللي بياخذوا الباك ياخذوه بفرنسي. واش فهمتوني البنات؟ نتمنى انكم تكونوا فهمتوني. انا اكثر حاجة عذباتني بلي جيت هنا هي l'école. Sinon الماكلة بتاكلوا ولا بتشريو تقداو داكشي للسواق. انا كنمشي لسوق المسيرة كنتقدى خضيره، كنتقدى سميتو، بعض المرات تندير Glovo كنتقدى بيض وهذا. وكاين من الاحسن تقداو في les marchés عند les locaux، عند الناس اللي بحالنا مغاربة عندهم حوانت، عندهم هريات، عندهم طوابل ديال الخضرة. هادو كتعيشوا الحمد لله كتعيشوا مزيان. دابا راه الدجاج طاح، البيض تا هو طاح في الثمن، الدجاج طاح في الثمن، اللحم تا هو طاح في الثمن، الخبز عندنا رخيص هنا، عندنا 2 دراهم تجيب لك خبزه. شنو ثاني؟ Voilà هادشي اشنو بغيت نقول لكم على l'école. Voilà انا كما قلت لكم بناتي راه هضرت لكم في سميتو، دايرة ليهم شيفور واحد تيدي ليا البنات، وعندي ال psychologue تيدي ليا الدراري، وعاد حنا لان حنا ماشي شادين يدينا. راه تشوفونا اليوم كنصور لكم هذا الفيديو راه السبت، راه خدامين الحمد لله انا وراجلي خدامين. كنا خدامين كي غنقدروا نخلصوا كاع هادشي. كي غتقدري تخلصي le loyer 900 ديال الاورو، كيف ال loyer تقريبا اللي كنخلصوا راه بحال تخلص ديال فرنسا، d'accord. ايوا المهم لا يعفو علينا من ال loyer pour l'instant. La satisfaction ديالي من مجيء الى المغرب نقدروا نقولوا 7/10، d'accord، 7/10، لان كانوا عندي des hauts et des bas. كاينين الناس اللي صدموني لانني انا 16 عام فرنسا، اغلبية الناس اللي كنتعامل معاهم كور فرنسيين، d'accord. هنا bien sûr كنتعامل مع المغاربة اللي انا مغربية بحالي بحالهم. كاينين الناس اللي عمرها هضر، ولكن la majorité والله يا اختي يا ربي تسمح لي، حوايجك اللي فوق منك يدوهم عليك. Vraiment كاينين ناس تيخافوش الله، كيشفرك قدام عينيك، كتعامل معاه مزيان وكتخلصو مزيان وهذا، ويقدروا يقدروا يا اختي ما يقدروا يشفروك، يعني ما كاينش الامانه. كاينين الناس سبحان الله تلاقيت معاهم دابا راهم خدامين معايا، je suis très très contente، تنحسبهم بحال ولادي زعما امينين وهذا. ولكن كاينين شي ناس تحت فيهم راه ما نكذبش عليك كيسرقوك، واخا ما عرفت كديري تتخلصيهم، انت كتشوفي فيهم وجه الله كتقولي non السميك ديال المغرب داير مثلا عاد 3000 درهم وشي حاجه، ما نقدرش نعطيني السميك غير هذيك 3000 درهم، غنعطيه اكثر، ولكن بلي كتعطيه اكثر غير ما كيجي تيسرقك. واش فهمتيني؟ انا تعرضت لهذا الشيء في المغرب، تعرضت عليه، ودابا وليت تنحاول ما امكن نتعامل انا يعني ندير داكشي اللي دايرو القانون نديرو انا ونوض نايض. علاش نعطي de plus؟ Une fois كتعطي de plus كتشوفي بنادم تيستغلك. انا ما فهمتش اختي هاد القضية هادي، واش فهمتيني؟ انا هكا تنفكر وهكا عقليتي، d'accord البنات، انا هكا تنفكر وهكا عقليتي، تنبغي نتهلا تنبغي سميتو. ولكن كاينين بعض ماشي كلشي، لان كاينين الناس باقيين خدامين معايا دابا، راه ما شاء الله خدامين معايا تقريبا شي 10 ولا 12 ديال الناس الحمد لله، راه الله يعمرها دار وقد الامانة وتيخدموا تبارك الله. وكاينين الناس اللي دازوا معايا راه laisse tomber، vraiment laisse tomber. تنقول علاش داروا هكايا؟ كون عا كنت درت زعما درت لهم السميك ولا درت لهم شي حاجة قل ولا هذا وكنت خايبة معاهم، ابدا انا والله ما خايبة معاهم، ما نقدر نقول حتى شي حاجة اللي تقلق بنادم. تنتعامل راكم عارفين الناس اللي متبعيني من الجالية عارفين كيف attends mon bébé، attends 2 secondes، عارفين الناس كيف تيتعاملوا. كنتعامل كيف داكشي كيف كيتعامل معاك le patron français انت كتخدمي عنده، ما تيقللش منك ما تيحتقركش داكشي. انا هكا كنتعامل وهكا غنبقى نتعامل. غير هما كاينين شي وحدين بلي كتعاملي معاهم هكايا كيعتبروك مكلخه ولا تيعتبروك ممكن يشفروك ما تردي البال ولا ما تعيقيش، وهذا اكبر غلط. فهمتيني؟ والخدمة قليله، يعني راه ما كاين، ولا كانت الخدمة كيعطيوهم 2000 درهم، هو ما جاب الجاب. ولكن اختي كل واحد حر في راسو، d'accord. هادشي اللي بغيت نقول لكم، تسناوني فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش تكومونديو Alice Paris ال sérum اللي عندها وجهها مدقدق، نوصيك بال sérum وال collagène وال pack skin care، راه كاينين في الموقع ديال فرنسا والموقع ديال المغرب والواتسابات ديال المغرب، راني حطاهم لكم في صندوق الوصف وفي اول تعليق، d'accord. وفقط دعيواتكم، ودخلوا عندي الانستغرام باش نحط الشهادة ديال الناس اللي تبارك الله وجههم ولاو كالبلاره، اللي عندها شي tache حيدت ليها، واللي ما عرفت شنو جربت حتى حاجة ما قدت ليها الا Alice Paris. ونقول لكم هاد البشرة هذه راه مصوره بدون filtre، d'accord البنات. وخاصكم تفرقوا ما بين skin care، filler و botox، ça rien à voir. راه واخا ديري ال filler واخا ديري البوتوكس، خاصك ضروري skin care للبشره ديالك باش تغديها من الداخل. Collagène de chez Alice Paris احسن كولاجين تاخذوه، لانه هو collagène hydrolysat type 1، d'accord. خاصو ضروري اي كولاجين يكون hydrolysat type 1. البنات البشرة ديالي ما شاء الله، نتمنى يا ربي بشرتكم تكون بحال البشرة ديالي. وفي هذا السن هذا فقط خذوا ال collagène، pack skin care وال sérum المعجزة de Alice Paris، وبصحتكم وبراحتكم.